أغلب المشاريع عندها حلم كبير واحد، وهو الحملة الإعلانية الأولى الضخمة. الكل بينتظم هاي اللحظة اللي المفروض كل شيء يتغير فيها وتبدأ قصة النجاح. بس شو لو كان هالحلم هو نفسه بداية الكابوس؟ طيب، خلونا ندخل في صلب الموضوع على طول. الاعتقاد السائد هو أن الإعلان الأول هو بداية النجاح. لكن الحقيقة الصادمة اللي كتير ناس ما بتعرفها هي أن هذا الإعلان الأول بالذات ممكن يكون هو السبب المباشر للفشل. غريب صح؟ كيف ممكن النجاح نفسه يؤدي للفشل؟ طيب، لما تفشل حملة إطلاق منتج جديد، شو أول شيء بيخطر بالبال كسبب للمشكلة؟ مين المتهم الأول اللي أصابع الاتهام بتتوجه له دايماً؟ طبعاً التسويق. تقريباً في كل مرة اللوم كله بينحط على فريق التسويق. ممكن يقولوا الإعلان ما كان قوي، أو الاستهداف كان غلط، أو يمكن الرسالة ما كانت واضحة. يعني هو التفسير الأسهل والأكثر شيوعاً. لكن هون المفاجأة الكبرى. المشكلة الحقيقية مش بالتسويق. بالعكس، ممكن يكون فريق التسويق عمل شغله بأحسن شكل ممكن، وهذا النجاح هو بالذات اللي كشف عن المشكلة الحقيقية. إذا ما كان التسويق هو السبب، شو هو الجاني الخفي اللي بيخلي كل النظام ينهار في أهم لحظة؟ اللي بيصير هو عبارة عن سلسلة أحداث كارثية. تخيلوا السيناريو معي. أولاً، الحملة الإعلانية بتنجح نجاح باهر وبتجيب سيل من الزوار الجدد. ثانياً، هذا السيل المفاجئ من الناس بيعمل ضغط هائل على نظام ما كان جاهز يستقبل كل هذا العدد. وأخيراً، التطبيق أو الموقع بنهار تحت الضغط، بالضبط مثل مطعم صغير مصمم يخدم 10 أشخاص وفجأة يجي 1000 زبون بنفس الساعة، أكيد رح ينهار. طيب، وشو النتيجة النهائية لكل هذا بعد كل التعب والفلوس اللي انصرفت على الإعلان؟ النتيجة بسيطة ومؤلمة جداً. بنية تحتية تقنية ضعيفة، أو اللي بنسميها الباك إند، يعني غرفة المحركات الخفية للمشروع اللي بتعالج كل العمليات. هاي بتعني خسارة فلوس مباشرة. كل زائر حاول يدخل الموقع وما قدر، هو فرصة بيع ضاعت. كل الفلوس اللي انصرفت على الإعلان راحت على الفاضي. والأسوأ من كل هاد، سمعة المشروع اتضررت، ويمكن بشكل دائم. تمام، بعد ما شخصنا المشكلة صار وقت نحكي عن الحل، الاستعداد للضغط الحقيقي. شو بنقصد بالاستعداد للضغط؟ يعني بكل بساطة تجهيز النظام والبنية التحتية عشان تتحمل النجاح الضخم، مش بس عشان تشتغل بالأيام العادية. الفكرة هي إنك تبني جسر مصمم يتحمل زحمة السير الخانقة بأوقات الذروة، مش بس سيارة واحدة ماشية بنص الليل. لازم النظام مش بس يشتغل، لازم يصمد ويزدهر تحت أقصى درجات الضغط. وهون النقطة الجوهرية، وهي تغيير طريقة التفكير. الهدف ما لازم يكون مجرد الإطلاق، الهدف لازم يكون الاستعداد للنجاح اللي ممكن يجيبه الإطلاق، وهذا بيتطلب بناء نظام مصمم للضغط. هاي هي الطريقة الوحيدة اللي بتحول إعلان ناجح لنمو مستدام بدل ما يتحول لكارثة. بالنهاية، الرسالة الأساسية اللي لازم تضل بالبال هي التجهيز لازم يكون للضغط مش بس للإطلاق، لأن الإطلاق هو مجرد البداية، لكن القدرة على تحمل ضغط النجاح هي اللي بتضمن الاستمرارية.